قطع لي قلبي. شوف ايش يقول: امي لا تتفاهم مع زوجتي واحده، واختي المتزوجه لا تتفاهم مع امي وتتفاهم مع زوجتي، وخالتي تكره اختي وتحب امي، وعمتي تحب اختي وتكره زوجتي، وزوجتي تحب اختي وتكره خالتي، واختي العزباء غير متزوجه تكره امي وخالتي. كل الباب عني مرا دلني تخمام سقني دلي يا مقال بدل حلمي بوهام، لا طالب ولا طبيب على جديد اسمام، نوم هالي الليل رايح ليك عساس قربني شنو الاعمال اللي كتقوم بها دايش؟ عارف الاعمال، ولكن هذيك الاعمال اللي تنعملوا حنايا دابا ما تنوصلوش ليها، فهمتيني؟ ما تنوصلوش لهذيك الاعمال اللي باينه حنايا دابا هاد الساعه. بالنسبه لك دايش، انت كدوي على دايش تنظيم لي وجود في الاراضي السوريه و... تنتمنوا نعيشوا ويعيشوا حتى هما ويكون على خير وبخير. ما تمشيش باش ما تبكيش، ما تنقش بالكذوب وخليش راه يعيش، ما تخلي حتى ذيب من قلب مطيب. انا زعما علمانيه، انا كابتسام انا علمانيه. حريه، هذيك حريته يا سو، هذيك حريه جنته، وحنا كندافعوا على هذه الحريه، كندافعوا على هذيك. في جنه ولا متي ما تلقيش جنه، الحمار احسن منك والبغى احسن منك، والله العظيم اللي ما يدخلش جنه بعد الحياه هذه الحمار، ان الحمير غادي يولي تراب والبيغال. اش غادي كلي غايبه الشعر، كلي غايبه الشعر، واشرب هادي يلا باش يواكلي لا إله إلا الله وحسب الله ونعم الوكيل. كانت اللحظة اللي القدر اختارك ليها عشان تقدم أكبر خدمة للأمة الإسلامية كلها. طبعاً إحنا واثقين من إيمانك، متأكدين إنك مش هتتردد إنك تضحي بروحك من أجل الأمة الإسلامية كلها، والشهادة هي المكافأة الكبرى التي ستنالها بمشيئة الله. أنت مكانك مش هنا، أمال فين؟ فوق. فوق فين؟ فوق مع الشهداء. فات مات لدينا دنيا ربحتي، شحال البنات بحالك انا عقلتي، اليوم ضحكات الدنيا كون غير فكرتي، ودريا يا سامي يا شربتي وصحة مشات الشمة ومحشيك ولفتي والكوميساريات وبقيتي الدور. نحن بالرشاش عدنا لكل يوم القيادة، ومشينا صافين في الحياة الجيلية طمعا وبرادة، ما عرفنا العيش إلا عن سواد وجلادة. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا، أحب الله جل علاه ومن حبه له أخشى. حياتي كلها لله، إن الدين يسر ولن يشاد الدين إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله